رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا قريب. الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال. سلام البنات، قبل ما نبدا la vidéo تاعنا اليوم ما نساوش نصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بديت لكم la routine تاعنا اليوم من العشيه. D'habitude شغلنا يكون صباح، بصح في الصيف انا وعلى بالي كاين بزاف نسا كيما انا دير شغلها مع العشيه، يعني نزرزقو نحبوا هذاك التفحفيح يكون العشيه تكون طاحت شوية البرودة. Sinon اليامات انا كيفاش مقسمة شغلي، دايرة نهار يعني نزرزق بالطباع وكامل، ومن بعد la semaine كامل نجوز حاجة خفيفة نمسح هكا الاخر، بصح ماشي تاع تزرزيق. المهم بديت العشاء ديالي. كل يوم راني نحط افكار ولا حنشارككم toujours الافكار. العشاء على بالي بزاف اللي راهي تتلفلها واش نطيبو كامل، وكل وحده تشوف يعني مقدورها. اكيد كنت سبق وحطيت الفلفل والطماطيش والثوم يتشواو كيما شفتو باش ندير الحميص، وقطعت les frites، يعني اكلات صيفية parce que هذا واش ينتكل، parce que حاجات واحد اخرين يجونا تقال. المهم والجود من الموجود اكيد، كل خطره كيفاش نديرو. وانا باش نحط هكا الفلفل في ال sachet ما نحبش، نحب نديرو هكا في باطه، يعني تكون شوية صحية على الساشيات هادوك. قطعت les frites تاعي ودرتها هكاك في الماء، خليتها le temps لي دقيقة الاخرى باش نقليها. ومن جهة واحدة اخرى رحت نقيت كامل هذيك la plaque، يعني كيما شويت هذاك الفلفل وكامل هكا باش يبقى لي ولا تبقى لي كوزينتي toujours نقيقيه، ما نتعبش، ماشي chaque fois نخلي هذيك الحاجة ومن بعد هذيك تتراكم عليا الشغل. هكا الحاجة اللي نديروها نقو موراها باش تبقى لنا الحالة نقية. من جهة واحدة اخرى انا ولادي ولا مولا بيتي تاني كامل يحبوا ال flan، وانا وحده يعني هكا ما نديروش غير في رمضان، انا على عام surtout هكا في الصيف نحبوا حاجة باردة، كيما يكون كاين والو نديرو ال flan ولا كاش تحلية. حطيت كان عندي ال flan تاع الكراميل، يعني كانت عندي غير باطا برك، تما درت نص شكاره حليب كيما شفتو وحطيتو هكايا ما بيت تخرج سخانه وندخلو يبرد. من جهة واحدة اخرى كانوا عندي هذوك الطريشنات تاعي واللي نستعملهم للتنظيف وكامل، غسلتهم كامل بهذاك صابون سيدو مع شوية جافيل وحطيتهم de côté وننشرهم. وتاني زدت درت الرز بطريقة بزاف سهلة، يعني باش نرافقها مع العشاء تاعي. كنت قليت شوية زبدة وزيت، يعني حطيتهم يسخنوا، وقليت معاهم البصل مع les épices، يعني اختياري واش تحبوا ديروا، مع الملح اكيد. و de côté كنت رحت غسلت كاس رز، يعني درت شوية برك باش نرافق برك الماكلة تاعي بالروز. هذا ما كان. حطيت كيما راكم تشوفوا شوية قرفه وراس الحانوت فلفل الكحل، ما كثرتش بزاف les épices. بهذه الطريقة يجي الروز تاعنا بزاف بنين ويجي مزربع على حبه كيما يقولوا. هكا même تزيدوا صوص ولا هكا وقت ال thon كيما على بالنا راهو وقتو، ترافقيه معاه يجي بزاف بنين. مرقت الروز تاعي باش بعد ما تقلى لي très très bien مع البصل، وكل كيما على بالنا كل كاس روز يقابلو 3 كيسان ماء. هذه هي. دبلت هذيك الحميص ديالي بعد ما نقيته كامل، حطيته درت له زيت الزيتون وكان واجد هو والروز تاعي كانوا طابو. و de côté كانوا عندي les noisettes. تاني كنت شويت الحار ونقيته، ملحت les noisettes تاعي وقليتهم، وهاوليك وجدت الطبق تاعنا الصيفي. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. وكنت ختمت بهذاك ال flan البارد. نتلاقاو ان شاء الله في روتين اخر. سلام.